السلام عليكم، كنتمنى تكونوا مزيانين وكنتمنى تكونوا غادي مزيان مع ال préparation. باش لونسيت story في انستغرام جاوني بزاف بزاف ديال التعليقات ديال مشى لي الشغف، ما بقاش ليا الجهد، زعما علاش، كيفاش ندير نرجع هاد الجهد، كيفاش ندير نرجع الشغف وانا باقي لي 25 يوم. donc غادي غنحاولوا اي مشكل في الحياة كنحاولوا نفهموا المشكل ومنين جاي، وديك الساعات كنلقاو له الحل. donc خليك معايا في هذا الفيديو هادي باش يرجع لك الشغف، وغنحاول ما نطولش عليك الفيديو، وما تنساش دير abonner وتفرج في les vidéos الاخرين حيت غتستافد منهم بزاف. donc انت متاكد وانا متاكد باللي راك دوزتي واحد العام اللي طويل، normalement عطيتي فيه الجهد مزيان وخدمتي فيه وصبرتي فيه، والجهد اللي عطيتيه راه كيكون جهد لي physique، والجهد لي mental هو اللي قبيح هو اللي قاصح. donc هادشي راه حتى واحد ما غادي يقول لك لا ما عطيتيش جهد وانت ما كتستحقش تنجح، لا كلشي كيستحق ينجح والله ينجح كلشي. وهاد stress هذا صراحة ماشي ساهل، ماشي ساهل كاع. كاملين الناس اللي دوزوه غادي يعرفوا باللي واحد stress ديال الباك كيبقى unique، زعما قاصح دوزو من هنا لفوقا. وهاد stress هذا اللي كتعيشو اليوم دابا vraiment كيكون قاصح، واي واحد دوز الباك غادي يعرف باللي داك stress راه unique، وداك stress ما قاصح يتعاود في حياتك، حيتاش الباك سميتو الباك، حيتاش هذه هي الثقافة ديالنا، كابرين ان هذا هو الباك. صراحة ما تقدرش تبدل هادشي حتى واحد ما غادي يقدر يبدلو، وهادشي عادي صراحة، ما خاصكش تخاف، وبالعكس خاص تحاول تحول هاد الخوف هذا وهاد الخلعة هادي وهاد stress هذا stress productif اللي غادي يعاونك في كل مرة تبغي توقف فيها. راه stress هو الا كان عندك هاد stress productif غادي يعاونك بزاف انك كل مرة تنوض وتحيد منك داك stress اللي كيخليك غارق في الافكار ديالك. ولو كان غير افكار مزيانه صراحة كيجيو غير الافكار الخايبين. وهاد stress هذا productif غادي يخليك تكمل العام ان شاء الله ديالك، العام بنفس الوتيره، وترجع القوة ديالك فوقاش ما مشات، وترجع ال motivation ديالك فوقاش ما مشات. بغيتك في كل مرة تبغي تعجز ولا تبغي توقف تنوض وتحاول وتقاتل وتعرف باللي راه غادي تنوض وانت عندك القوة تنوض، وبنادم يثيق في راسو وثيق فيا باللي راه مازال عندك القوة تنوض وما بقاش قد ما فات. donc كتستحق تنوض، وانت ما ضربتيش هاد العام كامل باش توقف دابا. هادشي خصك تستوعبو، هادشي خصك تعرفو. واش مستوعب باللي باقي لك قل من 30 يوم، راه باقي شوية ديال الوقت. donc حاول تعطي فيه داكشي ال maximum اللي تقدر تعطي فيه، وتمينيميزي من كاع المشتتات، تركز على القراية، تحاول تركز عليها مزيان. donc الا جيت نسولك واش انت دوزتي هاد العام كامل باش تجي تفشل في هاد 30 يوم وتقول ما بقاش عندي الشغف وما بقاش عندي الجهد القراية وما بقاتش عندي الكانه، لا، انت تقدر تعطي كتر، وانا تايق باللي انت تقدر تعطي كتر. كما كنتي بديتي من الاول بديتي من الاخر، زعما راك قربتي تسالي، ساليتي، مازال ما ساليتيش، ولكن ديما خصك اعطي الجهد ديالك ال maximum، حيتاش باقا واحد لي واحد يقل من شهر وديك الساعة غادي ترتاح فيها ان شاء الله. وتاكد باللي كاع داك العيا وكاع هاد stress وكاع هاد الخوف غادي يمشي une fois تسالي الامتحانات، غادي تولي واحد الراحة اللي زعما غادي تنسى فيها كلشي، اي حاجة دوزتيها غادي تنساها، كاع هاد العيا وكاع هاد السهران وكاع هاد الوقت اللي كتبريباري فيه وكاع هاد stress هذا، كلشي غادي تنساه مجرد انك تسالي الامتحانات. وغادي تشكر راسك، غادي تقول الحمد لله حيتاش ما كنتش وقفت في الوقت اللي كيوقفوا به بزاف الناس وكيقولوا لا غادي نوقف صافي، وكيبقاو كيلقاو الشكاوي. donc انت كملتي وان شاء الله غادي تنجح، وغتنجح بالنقطة اللي بغيتي وغتمشي للمدرسة اللي بغيتي. donc غير ثق في راسك وربي كيسر. donc بغيتك غير تكمل هذا الفيديو، ولا قديتي تكمل تمشي دابا تكمل، سير دابا كمل، حيتاش صراحة انا ماشي مهم ليا انك تفرج الفيديو اكثر ما مهم ليا انك تمشي تقرا. لا قديتي زعما تمشي تبدا دابا تقرا، قطع الفيديو سير تقرا دابا، ما عنديش مشكل. donc الفيديو راه مازال كاين، فوقاش ما حسيتي براسك démotivé الفيديو مرحبا بك، الفيديو راه كاين ديما. donc les vidéos راهم جايين كاملين اللي غادي تستافد منهم بزاف فوقاش ما احتاجيتيهم. خاصك تقاتل، حيتاش والله الا كتستحق على الناس اللي كتبغي، كتستحق على الناس اللي كيبغيوك. والديك كيستحقوا يفرحوا، انت كتستحق تفرح، انت كتستحق تنجح. وماماك وباباك كيستحقوا يهزوا راسهم مور الباك. هادشي حقيقة اللي كاملين عارفينها. donc ماماك ما كتستحقش انها تسد فمها منين يكونوا كيهضروا وتقول لا، ماما كتحقر راسها حيتاش ولدها ما نجحش. لا، ماما كتستحق تفرح وكتستحق تفتخر بيك، وانت كتستحق تفتخر براسك، وان شاء الله كلشي غادي يدوز مزيان، وتفاءلوا خيرا تجدوه. donc غادي ندوزو للحل ديال هاد التسويف هذا وزعما donc صافي، دابا دزنا من هاد المشكل هذا ولعبنا شوية على ال mental. donc غادي ندوزو دابا للطريقة كيفاش تبدا من نهار الدخلة ديال النهار، كيفاش تبدا وترجع الشغف ديالك بشوية بشويه. donc واخا ما عندكش الوقت باش ترجع بشوية بشويه، حاول ت appliquer هادشي اللي غنقول لك دغيا، فهمتي؟ واخا من غدا في الصباح حاول ت appliquer هادشي، ولا قديتي من دابا دابا تنوض ت appliquer ه دابا. donc اول حاجة هي في الصباح ما تبقاش تقول لا راه مشى لي الشغف، لا راه الجهد ديالنا لا. donc ما خصكش تبقى تقول بحال هادشي، حيت في العقل ديالنا ما كيعرفش، ما كيفرقش بين الضحك وبين الهضرة بصح، وفين فوقاش انت كتكذب وفوقاش انت كتهضر بصح. العقل ديالنا ما قادرش يفرق بيناتهم، حيتاش الهضرة اللي كنقولوها كاملة كتجينا للعقل. donc انا لا مشيت قلت على راسي non، انا ما قادرش وانا ما عنديش شغف وانا ما غاديش ننجح، automatiquement عقلي غادي accepter هادشي، donc directement غادي نفشل وما غاديش يبقى عندي، ما غتبقاش عندي الكانه. donc واخا خدمت ما غاديش نخدم، زعما ما غاديش نشوف النتيجة ديال الخدمه، بحال كنخدم بحال كنخوي الماء في الرملة كما كيقولوا لي بزاف. donc هذا هو السبب الاول، هو اننا كنقولوا ديما ديما راني فشلان، راني عكزان. non، خصك تقول ديما كل صباح تفيق قول كيفاش غادي ندير نعطي 100%، 100%، كيفاش غادي نوصل ل100% وندوز 100% من الجهد ديالي كل نهار باش نوصل لواحد le but ديالي اللي بغيتو انا، اللي انا ضارب عليه واحد 12 عام، وكنستحق نفرح وكنستحق نفرح ماما وكنستحق نفرح الناس اللي كيبغيو. donc كل صباح فيق وقول كيفاش غادي ندير نعطي داك 100%، كيفاش نقدر نعطي اكثر من 100% في كل نهار. وهكا ثق بيا باللي من الدقة الاولى اللي غادي ديرها غادي تشوف النتيجه، غادي تشوفها 100%. donc بركة ما تفشل راسك، وكون متاكد باللي انت راك قادر تنجح وقادر تنوض، وحيد عليك الافكار السلبيه، وحيد عليك اي واحد كيهضر سلبي، وحيد عليك اي واحد كيقول لك باللي انت ما قادرش ولا كيشكك في القدرات ديالك، وبين له باللي انت راك قادر. وبدا من دابا، ما تعطلش بزاف، حيتاش دابا دابا هو احسن وقت عندك. donc كنتمنى تنجحوا، وكنتمنى ترجعوا هذا الفيديو مور ما تنجحوا وتدعيو مع الوالد ديالي بالرحمه، وكنتمنىكم تفرحوا كاملين وتفرحوا والديكم، والله ينجحكم والله يوفقكم. donc وباش تزيد تزرع الثقة في النفس ديالك، صلي صلي بزاف وثق في الله باللي راك غادي تنجح. ثق في الله، ثق في الله، حيتاش الله اي حاجة راه القدرة ديال الله زعما غالبه كلشي، وانت عارف هادشي بالضبط، غير حنا شوية l'application عندنا ناقصه. donc ثق في الله وان شاء الله راك غادي تنجح، وغترجع لهذا الفيديو هذا وغادي تنجح بالنقطة اللي بغيتي ان شاء الله، وغادي ترجع وغادي تقول راه قالها لي ريان. donc غادي تنجح ان شاء الله، والله يوفقك والله ينجح.